بسم الله الرحمن الرحيم. أبناء الطلاب، نبدأ مع بعض سلسلة توبان إنجليش في اللغة الإنجليزية، ونستكمل معاكم سلسلة الترجمة اللي بدأناها من محاضرتين أو ثلاثة، وطبعا اتعرفنا فيهم على قواعد وأسس الترجمة. النهارده إن شاء الله هنبدأ ناخد تدريب عملي، إزاي هتجيبلنا جملة ترجمة، إزاي هتعامل معاها، أبدأ أحلها، وهنعرض لكم دلوقتي نماذج لجمل وردت في الثانوية العامة في السنوات اللي فاتت، والإجابة النموذجية ليها، بحيث إن أنت تتعرف إزاي تتعامل مع الجملة، إزاي تحولها من عربي للإنجليش أو الأوبزيت اللي هو العكس، يعني إنجليزي عربي أو عربي إنجليزي. تابع معايا وإن شاء الله تستفيدوا أكبر استفادة. معايا على السبورة. أبناء طلاب المرحلة الثانوية، استكمال لموضوع الترجمة. إن شاء الله في الحلقة بتاعت النهاردة هنعرض بعض القطع اللي وردت في امتحانات الثانوية السنوات الماضية، ونحاول إن احنا نترجمهم مع بعض ونشوف الإجابة النموذجية بتاعتنا. أول جملة بيقول لي learning a foreign language never stop. One shouldn't learn a foreign language merely to achieve an immediate professional or academic aim and then give it up. He should carry on learning as it is a valuable experience that enriches his life. Again, learning foreign language needs never stop. يعني لو أنا هترجمها ترجمة حرفية، learning foreign languages إن تعلم لغة أجنبية needs never stop، لا يحتاج إلى التوقف. كده الجملة مش مظبوطة، لأن الاحتياج ده خاص بك أنت. عندي كلمة إن بنحطها هنا اهي لتقوية المعنى. إن احتياجك لتعلم اللغة الأجنبية needs never stop، لا يجب أن يتوقف أبدا، عشان كلمة إيه؟ never. One shouldn't learn a foreign language، يعني كلمة one shouldn't learn a foreign language. طيب one هنا يعني واحد، هتترجم إلى الواحد، لا هي الفرد أو الشخص أو الإنسان. طيب shouldn't learn لا يجب أن يتعلم، يعني لو هترجمها ترجمة حرفية أقول إيه؟ الشخص لا يجب أن يتعلم، كده مفيش مشكلة. ولكن المعنى الأقوى لها ولا يجب على الفرد أن يتعلم اللغة الأجنبية merely، يعني فقط to achieve an immediate professional or academic aim، ليحقق هدفا مهنيا أو أكاديميا مؤقتا، وبعدين and then give it up، ثم يقلع عن هذا الأمر أو يتوقف عن تعلمها. he should carry on learning، بل يجب أن يستمر في التعلم as it is a valuable experience، لأنها خبرة قيمة that enriches his life، التي تسري حياته. طيب الجملة الثانية celebrating a new millennium at the foot of the pyramids of Giza was marvelous. Celebrating the new millennium، celebrating هنا يعني الاحتفال بالألفية الجديدة at the foot of the pyramids of Giza، عند سفح أهرامات الجيزة was marvelous، كان إيه؟ رائعا. وكان هذا، طيب that was the best place، that هذا was يعني كان the best place، كان أفضل مكان from which الذي منه we can pass to the new century، الذي منه نستطيع أن نمر إلى القرن العشرين. طب هنرتبها، وكان هذا أفضل مكان يمكننا المرور منه إلى القرن العشرين أو القرن الجديد new century. The celebration aimed at، الcelebration هنا يعني الاحتفال، aimed at كان يهدف إلى، واحنا كنا قلنا قبل كده أننا في اللغة العربية المفروض أقول والاحتفال، وكان الاحتفال يهدف إلى بقى combining the ancient and the modern and reviewing the history of a human civilization. بالراحة كده نترجمها تاني. The celebration aimed at، وكان الاحتفال يهدف إلى combining يعني دمج، خلط the ancient and the modern
دمج القديم والحديث. ايه تاني؟ and reviewing the history ومراجعة تاريخ of a human civilization تاريخ الحضارة الإنسانية. طبعا من القواعد اللي ظهرت عندي كلمة of عشان قلنا تاريخ الحضارة الإنسانية تاريخ مفرد، والحضارة الإنسانية تاريخ يعتبر نكرة والحضارة الإنسانية تعتبر معرفة، فبالتالي هنضع بينهم كلمة ايه؟ of. كلمة ايه؟ of، لأن احنا في قواعد الترجمة كنا قلنا لو عندي اسم نكرة بعديه اسم معرفة بنحط بينهم of. طيب الجملة الثالثة to be interested in something is a golden rule in life. If a person is always changed to his office, he will grow physically and mentally weak. If such a person has a hobby, his daily work will no longer be tiring. تاني, to be interested in something is a golden rule in life. If a person is always changed to his office, he will grow physically and mentally weak. If such a person has a hobby, his daily work will no longer be tiring. طيب, to be interested in something, to be interested in something أن تكون مهتما بشيء ما is a golden rule in life هو قاعدة ذهبية في حياتك. كده أنا ترجمتها ترجمة حرفية. طب تعالى رتبها كده. القاعدة الذهبية في الحياة هي أن يكون لك شيئا تهتم به. If a person is always chained to his office، ولو كان الشخص دائما chained يعني مقيدا بمكتبه، he will grow physically and mentally weak، فإنه سيصبح ضعيف البدن والذهن أو سيصبح ضعيفا بدنيا وذهنيا. If such a person has a hobby، ولو أن مثل هذا الشخص لديه هواية، his daily work will no longer be tiring، فإن عمله اليومي لن يكون مرهقا. The government is trying to solve the transport problem by constructing new roads and flyovers. The number of vehicles is increasing every day. Roads are becoming too crowded for drivers to use. نترجم الجملة. The government is trying to solve the problem to solve the transport problem by constructing new roads. الحكومة تحاول. The government is trying. الحكومة تحاول to solve the transport problem حل مشكلة المواصلات by constructing بإنشاء new roads and flyovers طرق وكباري علوي. طبعا احنا كده بدأنا ب the government is trying الحكومة تحاول، لكن المفروض ان انا اكتب ايه؟ تحاول الحكومة حسب المتفق عليه ان الجملة في اللغة العربية تبدأ بالفعل وفي اللغة الانجليزية تبدأ بالفعل. حل مشكلة المواصلات بإنشاء كباري وطرق علوية جديدة. طيب بعد كده the number of vehicles إن أعداد المركبات أو فاء. الفاء دي هنا لتقوية المعنى. فعدد المركبات is increasing يزداد every day كل يوم. طيب roads are becoming too crowded for drivers. طبعا هنا في عندي فول ستوب اهي. احنا كنا بنقول اللغة في الجملة في اللغة الإنجليزية بيكون فيها فول ستوب بتعوض بأداة ربط في اللغة العربية. والطرق تصبح شديدة الازدحام becoming too crowded for drivers to use بحيث يتعذر على السائقين استخدامها. طبعا يتعذر على دي مش موجودة عندي في الجملة، أنا ضفتها عشان تأكيد المعنى وتقويته. لكن لو قلت أصبحت وكل يوم تصبح الطرق مزدحمة جدا ولا يستطيع السائقون استخدامها مفيش مشكلة. الجملة رقم 5. President Mubarak always states that industry, agriculture and tourism are the main sources of our national income. Great projects are carried out to develop these sources in the field of industry. في مجال الصناعة, Egyptian products are a source of pride not only for the Egyptians but for all the Arabs. طبعا القطعة دي وردت في امتحان ثانوية في التسعينات.
President Mubarak always states the industry, agriculture and tourism are the main sources of our national income. طبعا لغاية الفول ستوب هنا وهنبدأ نترجم. يؤكد كلمة states هنا بمعنى يؤكد الفاعل الرئيس مبارك دائما that industry على أن الصناعة agriculture and tourism والسياحة الزراعة والصناعة والسياحة are the main sources of our national income هي المصادر الرئيسية لدخلنا القومي. هنا هنحط فول ستوب تمام هنعوض عنها بكلمة ايه وأداة ربط. Great projects are carried out وفي مجال الصناعة are carried out in the field great projects are carried out ومشروعات عظيمة are carried out تنفذ to develop these sources ومشروعات عظيمة تنفذ لتطوير هذه المصادر in the field of industry في مجال الصناعة. Egyptian products are source of pride تعتبر المنتجات المصرية مصدرا للفخر not only for Egyptian ليس فقط للمصريين but for all Arabs ولكن لكل العرب. الجملة بعد كده رقم 6. It is said that television has destroyed the art of conversation and made people unhappy by forcing them to want things they don't need. On the other hand, it helps people to update their knowledge of the world affairs as they can see current events in different parts of the world the moment they occur. من الأول خالص it is said that يقال أو إنه يقال أن television التلفزيون has destroyed مضارع تام يبقى قد أفسد the art of conversation فن الحوار and made people unhappy وجعل الناس تعساء أو غير سعداء by forcing them بإجبارهم to want things they don't need بأن يطلبوا أشياء لا يحتاجوها. هنا فول ستوب تمام كده. on the other hand ومن ناحية أخرى on the other hand it helps people to update their knowledge فإنه يساعد الناس في تحديث تطوير معرفتهم of the world affairs بشؤون العالم as they can see current events لأنهم يمكنهم أن يشاهدوا أو يتابعوا الأحداث الجارية in different parts of the world في أجزاء مختلفة من العالم the moment they occur في نفس الوقت نفس التوقيت في نفس اللحظة التي تحدث فيها. Cutting of trees in cities is an ill deed. Trees give us shade in summer and the green color makes us feel at ease. Trees also purify the air and they give off oxygen by day. That's why we should do our best to spread the green color all over the country. طيب cutting of trees إن قطع الأشجار in cities في المدن is an ill deed عمل مريض تصرف لا عمل سيء. Trees give us shade فالأشجار تعطينا shade الظل in summer في الصيف shade in summer في الصيف and the green color واللون الأخضر makes you feel at ease يجعلنا نشعر بالإيه بالارتياح والراحة. Trees also purify the air trees also purify the air والأشجار أيضا تنقي الهواء بتنقيه بإيه and they give off oxygen by day بإطلاق أو بإخراج أو بإنتاج الأكسجين by day نهارا. That's why ولذلك أو لهذا السبب we should do our best يجب أن نبذل قصارى جهدنا to spread the green color all over the country أن
spread يعني ننشر. green color اللون الأخضر all over our country في كل مكان في بلادنا. الجملة اللي بعدها The establishment of public libraries and school libraries contributed to improving the learning process as a whole and helped many citizens to read freely. Public libraries play an important role in spreading culture and awareness among people of all ages. نبدأ الترجمة. The establishment of the public libraries. طبعا هنا إن إقامة المكتبات العامة. طبعا هنا إن مش موجودة عندي في الجملة ولكن أنا حطيتها علشان أقوي المعنى. أوكي. And the school libraries والمكتبات المدرسية مالوا contributed to improving قد ساهما فين في تحسين the learning process العمليات التعليمية as a whole ككل and helped many citizens وساعد العديد من المواطنين to read freely أن يقرأوا بإيه بحرية أو ساعدهم على القراءة بحرية. public libraries play وطبعا هنا عندي في الستوب هنستبدلها ب public libraries play an important role وتلعب المكتبات العامة دورا هاما لأن طبعا المفروض أنا هنا public libraries هي ديت الاسم أنا هبدأ في العربي بالفيرب اللي هو إيه play وتلعب المكتبات العامة دورا هاما important role in spreading culture في نشر الثقافة and awareness والوعي among people of all ages من بين أو بين الناس من كل الأعمار. طيب الجملة اللي بعدها communication satellites can transmit radio and television programs at agreed distances. Egypt's satellite Nilesat 101 service the whole of the Arab world. Egypt is planning to launch more satellites in the future. نبدأ الترجمة. communication satellites كان communication satellites الأقمار الصناعية التي تستخدم في الاتصالات كان تستطيع يبقى أنا هبدأ بكلمة تستطيع أو يمكن كان transmit يعني تبث أو ترسل يبقى تستطيع أو يمكن أن تبث كان transmit يمكن أن تبث communication satellites الأقمار الصناعية للاتصالات radio and television programs اللي هي برامج تلفزيون وراديو at great distances لمسافات بعيدة. وبعدين Egypt satellites Nilesat 101 service ويخدم أو ويقوم بخدمة مين هو اللي بيخدم؟ the Egypt satellites Nilesat 101 القمر الصناعي المصري اللي هو اسمه Nilesat 101 ويقوم القمر الصناعي المصري Nilesat 101 بإيه؟ service the whole of the world the Arab world بخدمة العالم العربي ككل. Egypt is planning to launch more satellites in the future وتخطط مصر لإطلاق أقمار صناعية أو كثيرا أو المزيد من الأقمار الصناعية in the future في المستقبل. Some of the most important aims of education are to build up an Egyptian citizen who is able to face the future and to create a productive society. Education also aims at preparing a generation of scientists for the service of humanity. Some of the most important aims طبعا some يعني بعض of the most important aims الأهداف المصرية of education للتعليم ايه هي بقى are to build up an Egyptian citizen هي بناء المواطن المصري. يبقى اذا هبدأ ب ان بناء المواطن المصري قادر على مواجهة المستقبل وايه تاني and خلق مجتمع منتج اللي هي دهوت في the future and create a productive society. ماله هي بعض اهم اهداف التعليم Education also aims at preparing a generation of scientists ويهدف التعليم أيضا إلى إعداد preparing generation إعداد جيل of scientists من العلماء of the service of humanity
قادر على خدمة البشرية أو يهدف التعليم أيضا إلى إعداد جيل من العلماء for the service of the humanity لخدمة البشرية. نكتفي بالعشر جمل، وفي الحلقة القادمة إن شاء الله نحل 10 جمل تانية من جمل وردت في امتحانات الثانوية في السنوات الماضية. لو في أي استفسار اترك تعليق باستفسارك أو الجملة اللي أنت عايزها أو السؤال اللي عايزه، وإن شاء الله بنرد عليك. ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد لدينا.